خلاص على اللسان اللي طالع. بص اللسان، بص اللسان. اهلا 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 بالعسل، اهلا بالسكر، اهلا بالقمر، اهلا اهلا. ايه الحلويات دي؟ انتي تعلوبه ولا كلوبه؟ ها؟ بالابيض اللي انتي فيه ده جابوكي من القطب على هنا على طول؟ مالك حاسك قرفانه ليه كده يعني؟ ولا دي ده تقل؟ ده تقل ولا حب ده ولا ايه دنيتك؟ اسمك ايه؟ قولي لي اسمك ايه؟ قولي لي اسمك ايه؟ قولي لي اسمك ايه؟ ها؟ قولي لي اسمك ايه؟ انتي قولي لي اسمك ايه؟ ما انتي ردي عليا. بالنسبه لصاحبي مدحت بس اللي بيقول لي انت بتبوس الكلاب وحاجه معفنه، هبوسك انت يا سيب دي؟ يعني ده انت شايف كده ده مقنع؟ اقنعني ان انت لما تشوف دي ما تبوسهاش. احلى من الارانب والله. خلاص على اللسان اللي طالع. بص اللسان، بص اللسان يا اختي، بص اللسان. وهبيله وعبيطه. نعمل ناس باي باي ونقول لهم احنا عندنا تويلت النهارده.